السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقاتنا التعليمية على قناة داود TV officiel. كنعتذروا لكم لأننا تغيبنا بزاف، ولكن ورغم الغياب ما كناش كنتوقفوا على رفع الفيديوهات القناة. مرة مرة كنرفعوا شي story ولا شي reels، ولكن بغينا نعاودوا نرجعوا معكم ان شاء الله ونعاودوا نحيوا القناة ونعاودوا نتواصلوا مع المتتبعين ديالنا. اليوم ان شاء الله درنا لكم واحد الدرس يعني خارج عن الفصاله والخياطه، ولكن دابا اهتمينا اكثر بالطرز الالكتروني، يعني الطرز ديال الكمبيوتر، بما فيه يعني الطرز ديال التخراق، الطرز ديال التشناف، الطرز الفاسي، pointé croix، الطرز التونسي، يعني جميع انواع الطرز. اللي بغى شي حاجة مرحبا، ثمن مناسب وخدمه متقونه. واليوم ان شاء الله يعني كنديروا الطرز يعني بجميع اشكال ديالو، الانواع ديالو، بما فيه حتى les logos، داكشي ديال لوغوات، داكشي ديال ال serviette بحال مثلا Nike، Adidas. وهاد الطرزه اللي كنصور لكم فيها دابا يعني طرزه بشكل مغاير، يعني كما كتشوفوا هنا مطروزه بالخضر، كيبان لكم الخضر وكيبان يعني اللون الشيبي في الجناب ديالو والكحل، وكاين يعني الارضية بيضاء. دابا عوض مثلا حنا كنا بحال مثلا بغيت طرز هاد الاديداس، يعني هذيك البلاصة الخضراء خاصها تكون كاملة يعني بالغراز، يعني كلها غراز باش كتعمر يعني هذيك الخلفية الخضراء. ولكن انا حاولت يعني درت واحد الطريقة اللي هي جديدة وطريقه يعني اللي ابتكرتها، وحاولت نربح الوقت، وكتعطي حتى واحد الشكل جميل وكتعطي واحد الحلة زوينة. يعني هذيك الطريقه، هذاك اللون اللي كيبان لكم نتوما الخضر، هذاك راه توب، يعني توب حاولت نثبته في الاول يعني غير بخياطه خفيفة وقطعت التوب، وعليه هلي عاودت عمرت بالطرز مع الجناب باش كيضرك داك يعني دوك البقايا ديال التوب او دوك الشناتف يعني اللي كيبقاو في الجناب، كنحاول ندرقهم بالطرز. هادي يعني غير نبدا، غير حاولت يعني باش نعاود نتواصل مع الاصدقاء ديالنا المتتبعين ديالنا، وان شاء الله غادي نعاود ندير لكم يعني حلقة بالتفصيل الممل كيفاش كنخدموا هاد الطرزه هادي، يعني كيفاش درنا ليها حتى ولات يعني الوسط خضار، وكيفاش درنا الجناب، كيفاش يعني كيفاش كتخدمها حتى في ال piquage، كيفاش كتخدم هاد الطريقة ديالها في ال piquage اللي كدوزها الماكينة اللي كتخرج بهاد الطريقة النهائية هادي. يعني حلقة الجاية ان شاء الله نحاول، الا كنتو بغيتو مثلا نولي نحط لكم بحال هاد الفيديوهات هادو ديال الطرز وال piquage، نحاول ندير معكم دروس ديال الطرز وال piquage. ولكن يعني قبل ما غنحط لكم هاد الدروس ديال ال piquage ولا الطرز خاص يكون تفاعل، يعني تحاولوا تتفاعلوا مع هذا الفيديو وتوصلوه يعني لواحد العدد كبير من اللايكات، وتحاولوا تبارطاجوه مع الاصدقاء ديالكم. وان شاء الله لما لا نولي ندير لكم يعني حلقات مباشرة يعني في ال live، نوريكم الطريقة في ال live، يعني كيفاش غنبيكو، كيفاش من ال PC كيفاش غنقادوها في ال PC، وكيفاش ندوزوها الماكينة، وكيفاش نخرجوها في التوب حتى تولي بهذه الطريقة هذه. نخليكم دابا ان شاء الله الحلقة الجاية ان شاء الله نعاودو نتلاقاو معكم، ونحاولوا يعني اللي ما فهمش شي حاجة يخليها لينا في التعليق. ما تنساوش like، تابونا بالقناة اللي كنتو اول مرة غادي تشوفوا هذا الفيديو، والى اللقاء.